تدرون اذا خلص عطركم ابو ال 200 دولار شو تسوون؟ دقيقة، ها من قال نروح نشتري مثله؟ ايش عندنا يا بالبنك المركزي؟ خو تاخذ عطرك بيدك وتروح تجيبه بربع السعر. تدري شلون؟ تجون للربيعي على إليغانت، واي عطر تدورون عليه راح تلقوه هنا. كرار، كل محاولاتي فشلت انه اخلي رشيات بالاقساط حتى ما يخلص العطر، وهم خلاص. موجودة كل العطور اللي تريدها، طبق الأصل و quality عالي بربع السعر. هاك الفيرزاتشي وريد اخوه. أخوه طبق الأصل. هاي رشة. نفس العطر، نفس العطر. زين، سؤال اللي انا راح اساله وكل العالم اللي تشوفنا، اللي عندك سعره ايش قد؟ 75. وهذا اللي عندي سعره 300، شلون هذا سعره 75 وهذا 300؟ فيرزاتشي هي ماركة عالمية، مجرد الاسم يكون غالي من فيرزاتشي. وثاني شيء العلبة تكون غالية، هي المكونات العطر رخيصة بس العلبة غالية. عطور فقط رجاليه؟ رجالي، نسائي و unisex. وجربنا اكثر من نوع حتى نقارنهم وكانوا طبق الاصل. السؤال الاهم، ثباتيته ايش قد؟ من ال 20 24 ساعة. الفوحان يختلف عن الثباتية، الفوحان يبقى 3 ساعات، 4 ساعات. والثباتيه من 20 الى 24 ساعة. راح اعترف لكم اعتراف، ليش دائما العطور النسائية اطيب من الرجاليه؟ راح تلقون كل انواع العطور اللي تحبوها او تريدوها هدايا يا إليغانت. اليوم كنا بشارع الربيعي مقابيل مول جوهره يم إليغانت.